أكبر. اللهم اغفر حينا وميتنا مشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من أحييته منا عليه السلام ومن توفيته منا فتوفه عليه. اللهم لا تحرم الله أجره بلا طاقة الله بعده. اللهم لا تحرم الله أجره بلا طاقة الله بعده. اللهم اغفر له وارحمه وأكرم له ومتم مدخله. اللهم اغسله بالماء وسلم الملل. اللهم نقه من الخطايا كما نقيت ثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم أعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أدخله الجنة. اللهم أدخله الجنة. اللهم أدخله الجنة. اللهم أنت رب أنت خلقت أنت هديته للإسلام. اللهم أنت كبرت روحا أنت بجر وليتها. اللهم جئنا جبوا إليك فاغفر له. اللهم جئنا جبوا إليك فاغفر له. اللهم جئنا جبوا فاغفر له واغفر له واغفر له واغفر له واغفر له واغفر له. اللهم أبد سببك وبدك وبنومتك أن يشهد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ويشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إن كان زكيا فزكيه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا
ربنا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Siya buhay na.